يابا اجى العيد واني ما عندي ملابس، اريد 25 الف اريد اشتري بيهن بدي. ماشي يا ابني، بس اشتري بدي بخير مال اوادم، مو مال هذول المشعشعين. هاك هاي 25. يابا اشتريت البدي، شوفه شنو رايك بيه؟ ادري يا ابني قلت لك بدي بخير، بس مو تجيبه ساده. ادري شنو عندنا فاتحة شوية بي حركة بي نقشه. لا يابا شلون لعد، هذا بي نقشه من ورا، شوفه. هاي هاي واي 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 هاي هاي. منين اشتريته بالله هذا البدي؟ يابا اشتريته من page على الانترنت. اشوف بالله اتصل على ابو ال page خل احكي وياه. ماشي يابا هسه حتصل. هاك يابا جاي يدق. نعم تفضل، وياكم page بدي ابو الدوب. انا على ابوك لا ابو عشيرتك لا ابو منين ما طلعت، اذا اندلك بيتك انحرق على راسك. هاي شنو بابا ليش بصايم؟ والله يابا البارحة ما لحقت على السحور. ها خوش عذر، وبعدين لا تمطق ودير وجهك من تاكل، قول اكو ناس صايمه. الجبن اليهودي، هذا الجبن اليهودي مال اهلنا. نعم. شيء مو طبيعي. شنو يابا كأنك ما مشتاق للمي؟ انا اشتاق لك والله، اشتاق لك، انا اشتاق لك واشتاق للملجأ، بس يا ابن الكرامة الحب تتحلق. عيد وحب هاي الليلة الناس معايدين.